يجي انس بكري. بعدين شو حجي؟ ضب باروتك لو ضب باروتك صولو. ايه تعال لعنا. طيب والله عليك الامان، تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله. تعال يا اخي تعال، تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف تعال. نحن ما بدنا نهدد، ونحن ما بدنا نضر حدا. انتوا اهلنا، انتوا اخواننا. طيب تعالوا لعنا. انا معك. ليش واقف مع صف بشار؟ ليش واقف مع صف بشار؟ هذول اهالينا والله وحياة المصحف. وين الدمار؟ وين الدمار؟ لك بتعز علي الحجرة هاي، هاي بيتي. معلش معلش، وين الدمار هذا؟ شو هذا؟ ودبابات من هاي؟ هنا روس. يا ابو حميد، أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم، وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون من عامل المدنيين. والله اقسم بالله بقول صح. شو؟ قول عنده خي. وين؟ تعال تعال اشرب مي، تعال اشرب مي، تعال. شو قطعوا لهنيك خراب؟ سليمان، انت وابو النور ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان، تعالوا لهون يا اخي. حط باروتو واجا، حط باروتو واجا. ضابط الاركان، قيادة العامة للجيش القوات المسلحة، قيادة العامة انا. بيجي ضابط، ماشي، إدارة شؤون ضباط. بيجي ضابط كلب في شعره، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كلنا، وهذا بكل ضيعة وبكل عيلة في واحد عاطل، بكل عيلة في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم سوري. اخي شو بدك؟ انا خلص انا بقول من سوريا. هو سوري. انا بقول من سوريا، انا من حماس. انا بقول تطوعت ودرست هندسة وكتر خير هالدولة، كتر خيركم انتم درستوني، انتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة المصحف. هلا بيتي اعطيه لواحد من القصير، عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوهم عن حاجز ليش؟ بدون تصوير. يا اخي 150 مرة، اسمعني شوي. مسلحين وموجودين سيدي، شو رايك نضربها؟ يا عم يا عم عم في يكون طلع على هالاسد في جهال قضوا عليهم، من كان من الجيش، من كان من كل قليلين الاصالة.